السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان ولا اللي هو أو سي تي دي ديال الأستاذة العيساوي الخاص بكلية الاقتصاد أكدال بمدينة الرباط، يعني جامعة محمد الخامس بالرباط. دونك ديريكتومون غنمشي لإكزرسيس نيميرو دو في تي دي، حيت ديجا في هاد ليكزامان حيت ديجا خدمت ليكزرسيس نيميرو ان. دونك l'exercice, on a les données suivantes concerne l'équilibre ES-LM. Première question, exprimer, représenter les équations de droite ES-LM. يعني عطاتو أول حاجة définition ديال la droite ES اللي هو la droite qui représente qui joint l'ensemble des combinaisons d'équilibre de taux d'intérêt au revenu pour lesquels il y a un équilibre au marché du bien-service. Là, une égalité entre l'épargne et l'investissement. Aussi, à la définition de la courbe LM, il y a la droite qui joint l'ensemble des points d'équilibre successifs de taux d'intérêt et de revenus pour lesquels il y a un équilibre au marché de la monnaie. Là, une égalité entre la demande et l'offre de la monnaie. Donc, définition de كل واحد. Après, on va terminer l'équation de كل واحد. نبداو ب ES. Pour ES, toujours Y يساوي لنا la consommation زائد l'investissement زائد les dépenses publiques. Donc Y, donc la consommation نعوضوها صفر فاصلة 4 Y زائد 700 زائد l'investissement نعوضو اللي هو 3000 موان 9000 I بليس 0,2 Y بليس لي ديبونس بيبليك G اللي هما 350. دونك حسبو Y نجمعها مع Y يعني يخرج لنا 0,6 Y. دونك عندنا 700 نجمعها مع 3000 ونجمعها مع 350 يعني غتعطينا 4050 ناقص 9000 إي. دونك هاد 0,6 إكغيك عند هاد إكغيك كتساوي 4050 ناقص 9000 إي. دونك 0,4 إكغيك تساوي لنا 4050 ناقص 9000 إي. نبغينا إكغيك دونك غنقسم على 4. دونك 4050 غنقسم على 4 عطاتينا 1125 نقسم على 0,4 عطاتينا 10125 ناقص 9000 تاهي غنقسم على 0,4 عطاتيني 22500 إي. دونك 9000. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال ليكيليبر اي اس. بور LM دونك دابا LM ليكيليبر ديالو هو لا دوموند دو لا موني كتساوي لوفر دو لا موني، يعني ان لا دوموند لوفر دو لا موني خاص يساوي لا دوموند دو لا موني. لوفر دو لا موني اللي هو 4600. دونك 4600 عاد تساوي ليا لوفر دو لا دوموند دو لا موني اللي هو 5 على 4 إكغيك. راه هادي راه 5 على 4 إكغيك. غير دابا لا فوت في الكتابة ناقص 70000 إي هكا كتكتب. دونك حنا بغينا 5 يعني هاد 7000 عاد نمشي عند هادي يعني 5 على 4 إكغيك تساوي ليا 4600 زائد 7000 إي 70000 إي. خلينا بحال هكا 70000 هادي راه 70000 إي 70000 إي نتأكد وي 70000 إي. دونك هادي مشيت هنا كتولي زائد دابا إكغيك. دونك عن كل واحد من هادو غنضربو غنقسمو على 4 على 5 نضربو في 5 على نقسمو على 5 على 4 ولا غنضرب في 4 على 5.
دونك 4600 نقسمها على 5 نقسم على 4 عطاتنا 3680 زائد لا ميم شوز بوغ 70000 ناخدو 70000 ناخدو 70000 نقسمها على 5 على 4 تعطينا 56000 اي. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديال LM. دابا جاوبنا على السؤال الاول، عطينا ليكسبرسيون ديال ES و ليكسبرسيون ديال M. Donc question 2, quelles sont les valeurs des agrégats et taux d'intérêt d'équilibre l'égalité entre Y ديال LM و Y ديال ES ونجبدو لو taux d'intérêt و لو revenu d'équilibre. Donc السؤال الثاني يعني l'égalité entre ES et LM. Donc ES عندنا هو 10125 ناقص 22500 إي خاصو يساوي LM اللي هو 3680 زائد 56000 إي. دونك إي عاد تمشي عند إي وهادي تمشي عند إي، يعني 10125 ناقص 3680 كتساوي 56000 إي زائد 22500 إي. المهم نحسبو هادي 10000 دونك 10125 ناقص 3680 كتعطيني 6445. هادي كتساوي كنجمع هادو يعني غادي يعطونا 78500 إي. دونك لو طو دانتيغي هو 6400 على 8750 ونحسبو إي شحال كتساوي. دونك إي غتخرج لنا 0.0821 يعني لو طو دانتيغي كيساوي 8.21%. راه كنضرب في 100 ولكن الأحسن أنا نخدمو غير بهادي، كنخدمو غير بهاد لو طو دانتيغي هذا باش نحسبو لو غوفوني ديكيليبر اللي يعجبكم. بديتي تعوضوا في الفونكسيون ليكواسيون ديال ES ولا ديال LM اللي بغيتو. مثلا حنا نعوضو في ديال هادي نعوضو بهاد القيمة اللي خرجت لينا. دونك 3680 زائد 56000 فوا 0.821. نحسبو لو غوفوني ديكيليبر شحال يساوي لينا. خرجت لينا لو غوفوني ديكيليبر هو 8277.6. دونك هذا هو لو غوفوني ديكيليبر. دونك حددنا لو طو دانتيغي ديكيليبر وحددنا لو غوفوني ديكيليبر. دابا نمشيو للكيستيون رقم 3. انتبهوا معايا مزيان باش تفهموا هذا السؤال هذا. قال لك لو غوفرنمون décide d'augmenter de son les dépenses publiques. Quel est le nouvel équilibre? Calculer l'effet d'éviction et représenter ce changement. مهم انا نعطيكم انا واحد الميثود باش ما تلفوش، نعطيكم ميثود سامبل باش ما تلفوش. دونك دابا قالك ان لي ديبونس بيبليك تزادوا ب100، يعني هاد الجي هذا غتولي عندي واحد الجي بريم كتساوي 450 هي تزادت. دونك يعني غنولي نحسب اي اس جديده، يعني هاد السؤال 3 راه عندنا ايكيليبر جديد. دونك عندنا واحد نوفيل ايكيليبر، واحد نوفيل ايكيليبر ياك داكور. الام غيبقى هو يعني ان ايكريك هي 3680 زائد 56000 اي. الام ما كيتغيرش، هاد لي ديبونس بيبليك ما كيأثروش على الام، ولكن اي اس غيتبدل يولي عندنا واحد اي اس جديد. دونك شنو كندير؟ يعني ايكريك لا فونكسيون دو كونسوماسيون اللي هي 0.4 ايكريك زائد 700 زائد
لا فونكسيون دانفستيسمون اللي هي 3000 ناقص 9000 اي زائد 0.2 ايكغيك زائد لي ديبونس بيبليك. دابا لي ديبونس بيبليك عنده 450. علاش؟ لانه تزاد ونحسبو عادي بحال اللي درنا في الاول. دونك ايكغيك المهم غنجمعو هادو 7000 زائد 450 دونك غتخرج ليا هي 4150 تولي 4150 زائد 0.6 ايكغيك ناقص 9000 اي دونك هاد 0.6 ايكغيك دونك ايكغيك ناقص 0.6 ايكغيك كتساوي 150 ناقص 9000 اي دونك 0.4 ايكغيك كتساوي 4150 ناقص 9000 اي. إلا بغينا ايكغيك دونك غنقسمو على 0.4 دونك 4150 مقسوم على 0.4 تخرج ليا 10375 ناقص 9000 مقسوم على هذه 22500 اي. دونك هذا هو اليم هذا هو عفوا اي اس ولكن بريم جديد يعني ايكغيك بريم غتخرج لنا واحد ايكغيك جديده هادي نديرو ايكغيك بريم وفوني جديد. دونك باش نجبدو الطو دانتيغي نديرو ايكغيك بريم كتساوي يعني لا كورب ديال اي اس 10375 جديده ناقص 22500 اي كتساوي ليا ال ام راه ما تبدل 3680 زائد 56000 اي. نفس الطريقه اللي غنديرو هادي تمشي عندي وتمشي عند هادي دونك 10375 ناقص 3680 كتساوي 56000 اي زائد 22500 اي. نحسبو هادي عطاتينا 6695 كتساوي 78500 اي. دونك لوطو دانتيغي هو 6695 مقسوم على 78500 دونك اي لوطو دانتيغي جديد يساوي ليا 0.085 تقريبا. هادشي اللي يساوي ليا. دونك هذا هو الطو دانتيغي الجديد يعني الطو دانتيغي الجديد هو 8.52%. دابا حسبنا الطو دانتيغي دابا نحسبو الغوفوني الجديد ايكغيك بريم. باش نحسبو ايكغيك بريم غنمشيو نعوضو هنا عوضو اللي بغيتو تعوضو في سميتو نعوضو مثلا في هذا 10375 ناقص 22500 نضربها في اي هي 0.052 دونك ايكغيك بريم الغوفوني جديد $8458. شنو كنلاحظوا بان الغوفوني القديم كان 8277.6. دابا من زدنا لي ديبونس بيبليك دو 100 راه تزاد لينا حتى هو. دونك نحسبوا لا فارياسيون باش تزاد لينا ايكغيك هو ايكغيك بريم ناقص ايكغيك هو 8458 ناقص ديك 8000 الاولى 8277.6. دونك خططنا بلس 180.4 يعني راه تزاد لينا الغوفوني تزاد لنا ب 180.4. حسبوا دلتا ديال لوطو دانتيغي ديال اي لوطو دانتيغي اي بشحال زاد لينا هو لوطو دانتيغي الاول اللي هو خرج لنا فيه صفر لوطو دانتيغي الثاني 0.085
5 جوج ناقص الأول 0.08. دونك نتأكدو من الأول شحال رزمنا فيه 2.1. دونك يعني تزاد بشحال 0.003.1. هادشي باش تزاد لو طو دانتيغي. دونك هنا كنقولو بان لا بوليتيك بيدجيتير اي انيفيكاس. كنقولو لا كونكلوزيون لا بوليتيك. شنو لا بوليتيك بيدجيتير؟ يعني ملي كنزيدو لي ديبونس بيبليك راه كتسمى بوليتيك بيدجيتير. لا بوليتيك بيدجيتير اي انيفيكاس. Pourquoi? Car malgré que le revenu d'équilibre augmente, واخا تزاد لينا لو طو دانتيغي ديكيليبر، راه المشكله شنو هو؟ واخا تزاد لينا لو طو دانتيغي augmente aussi. هذا هو البروبليم. زاد لينا لو غوفوني ولكن زاد لينا لو طو دانتيغي، حيت الا تزاد لينا لو طو دانتيغي راه مشكله. شنو هو المشكله؟ الا زادت لو طو دانتيغي راه هنا كيكون عندك واحد البروبليم ديال لانفلاسيون، يعني لا بوليتيك بيدجيتير ني با افيكاس. دونك هنا عندنا واحد ليفي كيتسمى effet de éviction. Donc النتيجه on a un effet d'éviction. effet d'éviction يعني ان هاد البوليتيك بيدجيتير ني با افيكاس، كيكون عندها واحد الافي دو روتور كتعاود تردك. دونك كيفاش غنحسبوا هاد الافي ديفيكسيون؟ دونك effet d'éviction راه كيساوي الفرق بين إكريك إطوال، نوري لكم شناهي ناقص إكريك بريم. دونك إكريك إطوال كيفاش كتحسب؟ إكريك إطوال راه كتكون بلوطو دانتيغي الأول، يعني كنمشي ليكواسيون ديال إي إس بريم هادي، ولكن هاد إي كنعوضها بداك لوطو دانتيغي اللي خرج ليا في الأول اللي هو 0.0821. لاحظوا مزيان هادي راه ديال لوطو دانتيغي الأول، يعني كنمشي ليكواسيون ديال اي اس اللي خرجت ليا في الثانيه هادي جديده اي اس بريم، يعني اون رومبلاس لو بروميير طو دانتيغي دون l'équation de IS prime، يعني après la politique budgétaire، يعني ديك 10375 ناقص 22000 22500 اي، ولكن كنديرو اش ديك الاولى داك لوطو دانتيغي الاول كنحسبوها. يعني هنا انا باش نحسب ايكغيك بريم راه عوضت لوطو دانتيغي اللي خرج ليا في الثانيه، ولكن دابا باش نحسب هاد ايكغيك ايطوال كنعوض هنا بداك لوطو دانتيغي الاول كنعوض به وكنحسب ديك ايكغيك بريم شحال كتساوي ليا. دونك غتخرج لنا 8527.75. دونك الفرق بيناتهم هو الافي ديفيكسيون. الافي ديفيكسيون راه كيكون سالب، يعني هو 8527.75 ناقص داك اللي خرج لينا في التاء بريم هو 8458. نحسبو الافي ديفيكسيون. دونك غيخرج لنا 69.75. الافي ديفيكسيون راه كيكون سالب، يعني كنديرو هو كيكون سالب افي ديفيكسيون كيساوي ليا ناقص 69.75. بقى لينا السؤال الاخير هو السؤال رقم 4. Si le gouvernement décide d'augmenter alors la masse monétaire de 100 en étant cet effet d'éviction, et je vous d'abord l'effet de la politique monétaire
لي في ديفيكسيون، واش غيتانيلا ولا غيبقى، واش غيبقى هاد لي في دو غوتور، حيت راه كيرجع ليك ليكيليبر اللور، كيرجع ب 69.75. شنو غنديرو دابا؟ عندنا مع لي في ديفيكسيون عندنا لا كورب اي اس بريم وواحد ايكغيك بريم تساوي 10375 ناقص 22500 اي، هادي مع لوكا ديال دلتا دو جي طافت لينا ب100، ولا دلتا دو جي كتساوي 100. دابا غنشوفو ال بريم شحال كتساوي، يعني ايكغيك بريم ديال ال شحال كيساوي، ولكن مع ان لا ماس مونيتير زادت ليا ب100، يعني عند نحدد ايكيليبر جديد ديال ال. اما هاد اي اس غنخدمو باي اس بريم، داك اللي لقينا في سؤال 3 ماشي يتبدل. دونك يعني عندنا نحدو شحال كيساوي، يعني لا ماس مونيتير كنربحها على شحال كان في الاول، هاد لا ماس مونيتير هي اللي تزادت لينا. دونك شوفوا هاد 4600 نزادت ب 100 شحال ولات 4700. دونك غيولي عندنا ام زيرو كيساوي ام دي. دونك 4700 حيت هادي تزادت ب 100 كتساوي لينا هادي كتبقى هي الاخرى، هي 5/4 إيكغيك ناقص 70000 إي، 5/4 إيكغيك ناقص 70000 إي. ونكملو عادي. دونك بحال درنا في الأول، يعني أن 5/4 إيكغيك كتساوي 4700 ناقص 70000 إي. دونك يعني إيكغيك المهم غنقسمو كل واحد من هادو على 5/4 ونشوفو شحال غيساوي لينا. هادي تساوي لنا 3760 ناقص 56000 إي هي إيكغيك بريم. دابا نديرو ليغاليتي إي إس كيساوي إلم، يعني ديك 10375 ديال إي إس ناقص 22500 إي غتساوي 3760 ناقص 56000 إي. دونك غنديرو 10375 ناقص 3760 كتساوي 56000 إي زائد 22500 إي. دونك نديرو 10375 1300 تأكدوا واش هي نيت، ياك مغلط هي 10375 نيت، راه كنخدمو بجديدة ناقص 3760 الاثنين هي اللي لقينا تساوي ليا 6615 تساوي ليا 170500 إي. دونك لو طو دانتيغي هو 6615 لا 78500. دونك إي. دونك نلاحظو أن تساوي 0.02842. هذا هو لو طو دانتيغي الجديد، يعني هو 8.42%. دابا نجبدو إيكغيك جديدة سكوند، إيكغيك بريم ديال بالنسبة لهادي اللي بغيتو بتعوضو في هادي وفي هادي، بتعوضو في إي إس بتعوضو في إلم اللي عجبكم. نعوضو مثلا حنا في هادي 3760 نعوضو داكشي اللي خرج لنا 3760 ناقص غتولي زائد 56000 سكوند بتساوي 5.2. هذا هو ليكيليبر جديد. دابا نشوفو باش نحسبو واش كاين إيفي ديفيكسيون ولا لا.
افي ديفيكسيون عطيتكم العلاقه ديالو كيفاش هو ليكيليبر إيكغيك إيطوال. هادي إيكغيك إيطوال راه كتبقى هي هادي اللي حسبنا هي 8527.75. نشدوها 8500 هادي إيكغيك إيطوال 8527.75 ناقص 8000 جديد فاصلة جوج. نشوف واش بقى عندنا اف ايفيكسيون ولا لا، واش باقي كاين ولا لا. باقي يعني باقي عندنا واحد 52.55 ديال اف ديفيكسيون ناقص، هو كيكون سالب، يعني راه باقي لي في ديفيكسيون. دونك كنقولوا بان لا بوليتيك مونيتير n'a pas annulé l'effet d'éviction. علاش لا مازال بقى عندنا؟ امتى كنقولوا انها افيكاس؟ الا جينا نديرو هاد العلاقه هادي ما لقيناش ليفي ديفيكسيون، ما بقاش كاين. De combien doit on augmenter la masse monétaire pour annuler l'effet d'éviction؟ شحال خصنا نزيدو لا ماس مونيتير؟ دونك كيفاش غنديرو لهاد الكيستيون هذا؟ دونك هنا عندنا ليكيليبر ديال LM اللي هو هذا غناخدو الاول اللي هو 4600، غنزيدو ليه واحد دلتا دو ام باش نعرفو شحال غنزيدو سميتو. هادي هي 5/4 في إكغيك، ولكن غنديرو داك إكغيك إيطوال، هاديك القيمة ديال إكغيك إيطوال اللي لقينا ناقص 8 شحال عندنا ناقص 70000 إكغيك إيطوال ناقص 70000 إي كان عندنا 70000 وي ناقص 70000 إي. هاديك إكغيك إيطوال راه حسبناها، راه وريتكم كيفاش اللي خرجت لنا فيها. هي إكغيك إيطوال هادي دوكا هي هذا إكغيك إيطوال. هذا إكغيك إيطوال هي غنديرو هنا، هي نخدمو بها، يعني كنخدمو ليكيليبر ديال LM. دونك هاد إكغيك إيطوال دابا هادي هي إكغيك إيطوال، هي باش غنخدمو يعني نعوضو هنا، يعني 4600 زائد دلتا دو ام 5/4 نضربوها في هاد إكغيك إيطوال ناقص 70000، ولكن إي كنديرو ديك لوطو دانتيغي الأول، خاصنا لوطو دانتيغي يبقى كونستون اللي هو 0.08221. راه كنديرو لوطو دانتيغي الأول، أول واحد لقينا، دونك نحسبو هادي يعني 4600 زائد دلتا دو ام بشحال خاصنا نزيدو لا ماس مونيتير نحسبوها. دونك خرجت لنا 4912.68. دونك دلتا دو ام شحال نزيدو لا ماس مونيتير 4912.68 ناقص 4600. دونك غتخرج لينا دلتا دو ام كتساوي 312.68. دونك بوغ انيلي ليفي ديفيكسيون راه خاصنا نزيدو لا ماس مونيتير ب 312.68. دونك هادي هي الطريقه باش كنخدموها. المهم انا عرفت ان هاد من الكيستيون 3 حتى الكيستيون 5 شي شويه تري ديفيسيل، المهم غير ركزوا معاهم مزيان باش تفهموا ان شاء الله. دونك غنوقف هنا ان شاء الله. راه ساليت لكم الكوريكسيون ديال هاد التيت ديال هاد ليكزامان، نتمنى انكم فهمتوا والى اللقاء.